Hi queens، شلونكم؟ شخباركم؟ شكو ماكو؟ Welcome back to my channel. اشتاقيتوا لي؟ انا كلش اشتاقيت لكم. اسمعوا، هذا ال vlog خفيف لطيف. حنروح للمحل العربي لانه تعرفون صارنا ايش قد ما رايحين للمحل العربي، صارنا فترة كلش طويلة ما رايحين للمحل العربي. فقعدت من الصبح اتجهزت. عزا اكو حد يبغى علي؟ لا، ما عم بحكي مع حالي، والله ما عم بحكي مع حالي. اقول لكم، هذول ال YouTubers اللي بيصوروا قدام العالم ومثلا يكونوا قاعدين واكو احد قاعد يمهم ودا يصورون، كيف بيعملوها؟ انا اذا احد باع علي، ها هي بعمل shut down. اكو ناس YouTubers عزا هلا بيحكوا ايه هاي مصدقه حالها، فاتحة الكاميرا وبتسولف مع حالها. المهم اسمعوا، اني بالبنزين خانه، بدي احط بنزين بالسياره، وراها حنروح للمحل العربي. فانا هلا حروح قبل ما يصير عندي anxiety attack من كل حد عم بطلع علي. حنعبي بنزين ونضلنا طالعين الالكهون. الكهون هي المنطقة اللي بيها المحل العربي. اسمعوا هاي الريحة من زارا، من زارا، 17 دولار، أطيب ريحة شميتها بحياتي، نار. Okay، البنزين عم بتعبى، البنزين غليان يا اخوان. Ben kendime yasaklar koydum. Hiç durmaz. Guys، كلش استحي اصور، كلش استحي اصور، ما اقدر. فلما ارجع للبيت اراويكم شو اشتريت، لان مستحيل اقدر اصور كل شيء. بس جبت صمون وجبت كبة وجبت شرك، وهسه اريد اجيب حمص واريد اجيب لحم. هسه نروح نجيب لحم. يما. اريد لحم lamb. ما ادري شلون يطلبوا قبل مرقه لو. Okay، لا عادي، يعني هو ياهو الركبة ما يصير فيها هواية لحم. ها، لا شكرا، تسلم، شكرا. Okay guys، ما قدرت هواية اصور بالمحل العربي لانه استحي، وسلمت على ثلاثة، يعني ما ادري اربعة، هواية اجوني. اكو هواية بنات عراقيات يشتغلون هنا بهذا شو اسمه، ف ما قدرت اصور، استحي عزا ما اقدر. المهم حناكل كبة حلب وصمون عراقي. نسوي هيك ونجيب الكوباية. Hello عمو. Okay، هيجي. اطيب شي بالعالم، yummy. جبت لحمة خروف على مود نسوي مرقة. الله يستر، أول مرة حطبخ لحمة خروف. guys، شلونكم؟ شخباركم؟ شكو ماكو؟ رجعت وفتحت live وقررنا بال live انه نسوي مقلوبة فجأة، فسوينا مقلوبة. انسوا انه المطبخ متفجر، بس اول مرة دا اسوي مقلوبة. هذا الباذنجان، هنا ال potato والبصل، هنا عندنا اللحم ومي اللحم والتمن، وهسه حبدي اطبق المقلوبة. حماس، اول مرة اسوي مقلوبة فكلش متحمسة. okay، هسه حنقل المي، عندي بس جدر واحد، فحنقل المي هنا على مود نستخدم الجدر. هذا ننقله هنا. بسم الله. الجدر لانه هنا حنطبق المقلوبة، نطبق المقلوبة. حنبدي نطبق. اول شي نحط شوية تمن على الارضية على مود اذا احترق يحترق هذا التمن. وراها نبدي نحط الباذنجان والبط. منو ينحط اول؟ اللحم لو الباذنجان لو منو؟ خلينا نسأل ماما. ماما، منو ينحط اول بالتطبيقة لما نطبقها؟ بس تقولي مش صحيحين، مثل ما قلت لك تخليني شوية طبقه خفيفه. حطيت، okay. بعدين طماطه، درك طماطه. okay. طماطه، بعدين تخليني بطاطا. okay. بعدين اللحم. زين. بعدين الباذنجان. اخر شيء البصل. زين، شو اسمه، وهذا كله اني لما اجي دا احط مي، شلون احط فوقه tomato paste و tomato sauce؟ بس هيجي فوقه؟ يعني ما اقدر احرك. مي اللحم تكوني خابطته ويا مي اللحم. ها، okay، زين. اول سالتك. شيء التمن من حمستيه تخلي له المعجون، المعجون ينحمس ويا التمن. ماما، ما قلتي لي حمسي المعجون ويا التمن. لا، قلت لك 100 مرة من حكيت تقولي ليش انت تصيحين؟ 100 مرة قلت لك التمن تحمسيه، معجون تحمسيه ويا التمن. من سالتيني خبطيني بالنار وتقولي ليش تصيحين؟ لان دا اعطي التفصيل. قلت لك التمن تحمسيه تقلبيه وياه معجون. معجون ال paste مو الصوص. زين. okay، حنذوب ال tomato sauce ويا مية اللحم، حنذبها ويا مية اللحم، حنخلطها، ودا نحمس التمن ويا المعجون. تمن حمسناه ويا معجون الطماطة. زين، ونبدي اول شيء بطماطة، نقطع طماطة، وراها عزا عزا، نسيت. خل اقطع الطماطة وارجع لي. هسه ورا الطماطة حنحط اللحمات، حنحط اللحم. اول شي البطاطا والبصل. ياي حماس. okay، وهسه اخر شي الباذنجان. مرة حماس. Okay، هيجي شكلها قبل ما نحط التمن، شكلها نار. هسه حنحط التمن فوق. وهسه حنخلط مي اللحم ويا ال tomato sauce وحنحطه. عزا حار. Okay، هسه صراحة ما ادري شلون صار، بس انه يعني حننتظر ونشوف. بس حاسة المي مال اللحم شوية بها زفرة، لو من دونها كان احسن احس، بس انه بنشوف. هسه حنتظر تصير وارجع لكم. حنظف هنا وهنا وكل حاجة وكل مكان. Hi guys، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شكو ماكو؟ اسمعوا، هسه حنروح ناخذ ميسومة من المطار، حترجع من عمان، فحاخذكم وياي للمطار واصور لكم لما توصل وكذا وحركات. وش رايك؟ Hello. I miss you, Simba. Simba, Simba. Charlie, Charlie, I miss you, I miss you, I miss you. Charlie, where? Charlie, come. Charlie. Charlie. Oh, Charlie. Charlie. Oh, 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 oh. الساعة 9:15، اجيت دا اودي سيارتي لل maintenance، يعني هو كل 5000 mile لازم تجي لل maintenance ويسألوك اذا تريدين تنتظرين او تاخذين سيارة، فاني ردت سيارة فانطوني هاي السيارة نار. حروح اشوف اذا ماما قاعدة، على مود اذا قاعدة نروح نشرب قهوة، اذا لا ما ادري شو نسوي، بس ما ادري الساعة 9:15، ف let's go see اذا ميسومة is up عشان نروح نشرب. ومنو هنا هنا هنا؟ قولي hello كاكاو. راحت. الو يا معودة. اجينا اني وماما للمول، اني ميتة جوع فحاكل هسه بوريتو وراها حنروح نشرب قهوة. بس ماما كذا يعني اكو هوا كلش هواية، بس بنفس الوقت الدنيا كلش حارة. اكو ناس يباعون علي. عسى. Hello كاكا، شو شعورك انه احنا قاعدين بالمول حنشرب قهوة ونفرفر؟ So happy to be with you حبيبتي. بعد جابت لي ماما، الله يخليكم، بعد جنطة النارية. عسى. ما جبت لي جنطة نارية على القديمة مالتي. جابت لي هاي الجنطة الخطيرة. Thanks mommy، هدية عيد ميلادي. Oh, you're so cute. I miss you too. حنروح الالو نشوف شكو ماكو. والله ما شفت الغلا باسطنبول، لا عمي الو ولولو ليمون. طلعت اسطنبول غالية يا اخوان. والله شو الغلا هذا؟ قالت مرة غالي. يعني ال training suit والاشياء تطلع كلش غالية، فبشتري الو، بشتري لولو ليمون. ايه بعد شني ما شني. شلونكم؟ شخباركم؟ شكو ماكو؟ اشتاقيتوا لي، اشتاقيت لكم. وش رايكم؟ مرة نار. يلا خلينا نفوت. يلا حندخل الو، تقدروا نشوف شكو ماكو. Hi. حطيت الكاميرا حتطفى guys، الكاميرا حتطفى guys. كيف؟ شلون اراويكم؟ 125. 145، بتركيا كان يطلع 150 بس بنطلون. أو بس بالو لو بس هيك اشياء. اشياء مو brand، مو brand عادي. هذا مال المطار حلو. ويا هي شنو؟ ويا هذا. I like it.